السلام عليكم، معكم حفصة لامو، فيديو جديد. واو يوتيوب، خباركم انا راه بديت من يوتيوب، ويوتيوب فيه الفيديوهات ديالي الاولين اللي كنت كنشرح الكلام ديال الباك، وحتى دابا راه باقي كاينين. الله يسهل عليكم الا كنتو كتشوفوا هذا الفيديو، الله يعاونكم. المهم قبل ما تفرجوا في هذا الفيديو، اي واحد شافو بغيتكم تخليو لي شي commentaire زوين باش تشجعوني نكمل. اللي ما دايرش abonner يديرها، بارطاجيو الفيديو مع صحابكم، حيت هذا الفيديو غادي يكون زوين. غادي يكونوا فيه بزاف ديال الحويجات اللي تعلمت في حياتي، بزاف د الحوايج غنبارطاجيهم معكم من القلب. et غادي نهضر على كل شيء. et بزاف الناس كاع يكونوا كيعرفوني وهادشي غادي يسمعوه المرة الاولى في حياتهم. voilà، donc كما كتعرفوا انا دابا كاينه في استراليا، الجو زوين، الحياة زوينه. كيفاش جيت، كيفاش درت ليها، qu'est-ce qui se passe، كذا كذا. اليوم غادي نهضر على هادشي كله، غادي نعرفكم على راسي، حيت نتوما الاغلبية فيكم كيعرفني ك prof حفصه، استاذه حفصة لامو، اللي الحمد لله تميزنا في ال compta و l'économie وهذاك الشيء وال S 1 وال S 2 والتوجيه، mais ما كتعرفوش شكون هي انا، اللي حتى انا فحالكم وديما كنقولها، حتى انا دزت من ال parcours د القراية هذا، تقعدنا فشلنا في شي حوايج وهذا. واليوم غندوي على شي لعيبات اللي سبحان الله العظيم فاش كتسمعين كتقول سبحان الله كيفاش الامور كتمشي بواحد الطريقة حتى كتلقى راسك في هذاك الشيء اللي كنتي انت باغي من الاول. alors شكون هي حفصة؟ شكون هي حفصة؟ نعاودو حنا نبداو لكم من الاول. حفصة هي واحد البنت عادي، كبرات في عائلة متوسطه، الاب ديالي استاذ، الام ديالي ربة بيت، عندي خوتي. راكم عارفين دوك العائلات، الاغلبية عائلات متوسطه كيقريو وليداتهم في ال privé في ال primaire، صافي صافي الوالديك بارك عليك. mais الحمد لله قرينا وتبازينا، بازاونا في ال français، بازينا في العربية هذا. après خرجت للمخزن، تما كملت قرايتي حتى شديت الماستر. donc كي قلت لكم تقريبا من الثالث التحضيري والثاني كنت كنقرا مزيان، كنت كنقرا عادي. من الثالث بدات ديك l'objectif ديال بغيت نكون ناجحة في حياتي. et فاش كتكوني انت كبنت ما بغيتيش ال normal، بغيتي كثر، donc بغيتي كثر، بغيتي واحد النهار تكون عندك طوموبيل، بغيتي واحد النهار تسافري فين ما بغيتي et cetera. فكانت الطريقة الوحيدة هي القراية. donc انا كنت من الناس اللي كيقراو، d'accord، قرايات، الناس اللي ديما اغلبية كيجيو هما الاولين في القسم، sinon وكان جيت الثاني يقدر يبقى فيك الحال الا جيتي الثاني. فانا باش تعرفوا راه ماشي كنت انا من دوك الناس كيجيب 19 كيبقى فيك الحال علاش جبتي، علاش ما جبتيش 20. وماشي السم ولا شي حاجه، mais حيت عندك واحد l'objectif. وديما كنقولها وكنعاودها انه ديروا objectif، راه الا ما عندكش l'objectif راه ما عندك والو، شتي وقف وتلف وتخربق. وهذا ديما كنقولها، il faut savoir se perdre pour se retrouver. تلف مع راسك ولقى objectif باش تخدم مزيان، حقاش الا ما عندكش objectif تبقى غير غادي غير غادي، كتشد داك الباك غير غادي، كتدخل ديك الجامعة غير غادي، وما كدير والو، ما كيبقاش فيك الحال. donc خاص objectif. اذا كان هذا هو l'objectif. وهنا bien sûr البنات الزوينات اللي كيشوفوا هذا الفيديو، خليو في بالكم باللي الطريق الاسمى للنجاح هي القرايه. ما تشوفوش شي طرق وانتم غاديين كتقراو ال collège، lycée، ما كايناش شي طريق اخرى، كاينه القرايه. ديك الطرق السهلة ديال غيجي شي واحد طوير، غيجي شي واحد غيحقق ليا، غيدير ليا، غيفعل ليا et cetera، ما يدير لك حتى شي حاجه. خصك دير لراسك et là automatiquement غادي t'attirer شي شخص اللي غادي يعاونك وهذا. donc نتيا وانتيا في هاد l'âge خاصك تقراي، attention، راني كنقولها وكنعاودها. المهم donc كنت كنقرا مزيان، كنت تكنيك في cinquième، من بعد قلبتها l'économie، ديك بوحدها هذيك هضره اخرى، من بعد ان شاء الله ندوي لكم على ال parcours scolaire. دخلنا l'ENCG، فاش دخلت l'ENCG هنا فين غادي تبدل ليا المحور. première année، انا في première année ديالي جات كورونا، جات كورونا، ما نقدرش انا نجلس بلا ما ندير والو، هادي ما يمكنش. تماك فين بديت يوتيوب وبديت كنقري. donc بقيت في حياتي كاملة في l'ENCG انا كنقري من عندي 18 عام، باش تعرف، حيت انا ال bac maîtrisé، ال bac ماكله. donc من تما بديت كنقري les cours de soutien هذا، بدينا بشوية بشوية حتى الحمد لله وصلنا لهادشي اللي حنا فيه اليوم. donc كنت كنقرا وكنخدم وكندير ال parascolaire، هادشي كله كنديرو. علاش؟ حيت كاين واحد الهدف احنا باقي كنعاودو فيه، بغيتي انت تكون واحد الانسان ناجح. وفي l'ENCG عرفت بانه الا تخرجت بالدبلوم هذيك الوظيفة ماشي هي اللي غادي دير ليا النجاح. تما صافي هي تبدل حفصة من حفصة اللي كتقرا بزاف لحفصة اللي كتقرا شوية pour valider، ما كن valider ب mention صراحه، ديما كن valider من normal. المهم تبدلت من ديك حفصة اللي بغات هي تقرا باش تخدم واحد النهار، الحفصه اللي كتفكر في les projets، l'entrepreneuriat. فهمتي؟ عرفت باللي داكشي اللي انا بغيت تما. bien sûr كيبداو اللعيبات، اش كيبان لك؟ السفر. انا خصوصا السفر، انا كنموت على السفر. سفر، بغيتي projet، بغيتي واحد النهار تفرحي والديك، طق طق طق، هذاك الشيء كي غنديروا ليه؟ انا ديما خطه، عطيني خطه كي غنديروا ليه. بانت ليا راه القراية ما غاديش دير لي داكشي اللي بغيت. donc تما كي قلت لكم بديت كنخدم، كنت كندير les cours de soutien وهذا. المهم ديك الساعات نعاود لكم من بعد الا بغيتو في شي فيديو اخر باللي كنت مشيت خدمت في centre d'appel، طاق طاق، عندي 17 عام، مشيت لكازا جبت السلعه. المهم واحد العالم اخر بلا ما ندخل ليه. mais الا بغيتو قولوا لي في les commentaires، ندوي لكم عليها في فيديو جاي، خصوصا الناس اللي باقي كيقراو وبغاو يديروا شي حاجة en parallèle. donc تقريبا 18 عام انا الوالد ديالي ما بقاش كيعطيني فلوس وكانت عندي المنحه، donc كنت بخير الحمد لله. وهنا عاوتاني واخا كنت كنقرا وكنت كندخل واحد شوية الفلوس، ما كنتش كنخسرهم كاملين. فهمتوا علاش؟ حيت كاين هدف. اش كنقول لكم؟ بغيتي واحد النهار دير شي projet، باش ندير هذاك ال projet انا ما عنديش با غادي يعطيني شي capital، ما عنديش شي عمي ولا شي حد، ما كاين حتى شي حاجه. يعني كاين يا ما دير راسك يا ما ديرش، point final، d'accord؟ donc انا عاوتاني كنقولها وكنعاودها، البنات راه خاص يكون objectif، البنات والدراري. راه الا ما عندكش هدف راه ما غادي تزفت، راه تدخل كاع الفلوس غتخسرهم. donc كنت بعد بشحال من مرة كنحرم راسي من بزاف الحوايج باش نحقق واحد الهدف في واحد la date donnée. المهم بقيت غاده على هذا ال rythme. كانت جاتني واحد الفرصة باش نمشي échange لفرنسا وما مشيتش وتقبلت، دفعت ليه. راكم عارفه l'ENCG كتحل هذاك les échanges عندها، ودفعت ليه وما مشيتش حيت كانت الوالدة ديالي مرضات وتما كانت واحد la période صعيبة عندي في حياتي، حتى هي ان شاء الله فيديو اخر ندوي لكم عليها. donc ما مشيتش. انا بالنسبة لي راه كان حلم انا نمشي لفرنسا. ماشي بغيت ندير فيها شي حاجه، راه échange، بغيت انا نسافر، هذا هو الهدف. احنا باقي كنعاودو فيه، مشينا ندور هذا ونشوف l'Europe وكذا. donc ما كتبش، ما مشيتش. j'ai décidé de ne pas aller لانه صراحة ما قدرتش، ما جاتنيش الجرأة نمشي ونخلي الوالدة ديالي ورايا مريضه. donc صافي، تماك كانت بحال قلتي داك الجهد باش غادا به انايا. كنت غادا كنقرا، كنخدم، الامور مزيانه، فهمتي؟ troisième année، الناس مثلا اللي كيقراو معايا غادا ربط، فهمتوا؟ مجهده مجهده عليهم. فاش طراو هاد les problèmes وهاد الشيء هذا، عرفتي دابا بحال دابا شي واحد بدا من ال zéro ياك، ومشى لواحد النقطة اللي نقولوا 20، هو يشيتي ل moins 20 باش طالع باش تخبط. هادشي اللي كان طرا ليا. donc كنت هبطت لواحد la période، عرفتي هذيك هي اكفس مرحلة في حياتي، لا يعاودها ليا يا ربي. donc حفصة اللي ما عمرها ما كانت فيها الاكتئاب جرباتو، ما بقاتش عندي الطاقة لحتى شي حاجه. داكشي باش كنقولها وكنعاودها، الانسان ما عمرو ما يتسحب ليه راسو. كي تنقولوا حنا بالمغربيه قطع الواد ونشفوا رجليه، لانه في دقيقة كيتقلبوا الموازين، وفي اي حاجة تقدر، واخا ما عاد كاع توصل ما عاد فين، تقدر تعاود تبدا من الاول. والحمد لله الانسان المؤمن مصاب وضروري من الابتلاءات في الحياه. المهم هاد الفترة هادي نقدر فيديو اخر نعاود لكم عليها، حيت كانوا بزاف الحوايج خايبين. وبشويه بشوية مع الصلاة والقران وهذا بدينا كنشدو في الحياة وبالتعليم. انا خصكم تعرفوا في les moments de merde، فهمتوا؟ في اكفس حاجة كنت كنقري، وداكشي باش انا بالنسبة ليا انني كنقري التلامذ وهذا التعليم هذا بالنسبة لي في حياتي هو رزق، رزق من الله سبحانه وتعالى اللي رزقني به، والفضل ديالو كبير كبير عليا في حياتي، ماشي فقط ماديا وانما كي تنقول لكم شفت فيه البركة وشفت التيسير وشفنا استجابة الدعاء من رب العالمين. وهذا لانه ما سهلاش، انا كنقولها وكنعاودها، تكون شي حاجة زوينة في حياه شي ناس تلامذ تبارك الله. دابا شحال غنكون وصلت من تلميذ قريت؟ راه كاين دابا شي 1000 تلميذ ولا اكثر. تكون في حياتهم شي حاجة زوينه، لانه انا كاع الناس اللي كنقريهم ما عمرني ما غادي تلقى ماشي ديك الاستاذة المسمومه، لا non، تلقاوني cool، كنعاون داكشي اللي قدرت عليه et cetera. donc تما كي قلت لكم وكنت عارفه بلي ربي غادي يعوضني ضروري، كان غادي يكون شوية العوض، كنت متاكدة وكان عندي اليقين، اقسم لكم بالله الا كان عندي اليقين باللي كان غادي يكون شي عوض من الله سبحانه وتعالى، لانه كان امن بها، كان امن بها. ما عرفتش واتفقوا معايا وقولوا لي في les commentaires، كان امن باللي الناس اللي دازوا من شي حوايج ماشي normal في حياتهم. مثلا كاين اللي كيتوفاو ليه والديه قبل الوقت، ولا كيمرض شي مرضى صعيبه، ولا شي طلاق على غفله. المهم الناس اللي كيجيوهم شي ابتلاءات صعاب في الحياه، عرفوا راسكم، انا كنقولها لكم من هنايا، بلي ربي غادي يعوضكم وغادي يتسهل لكم الامور وغادي ربي يرزقكم من حيث لا تحتسبون. لانه ما يمكنش ربي، ما يمكنش مادام كياخذ لك راه غادي يعطيك، غادي يكونوا هانيين. ففاش تكونوا في شي ابتلاء عرفوا بلي غتخرجوا منه، اولا غادي تولي شي نهار السما زوينة بحال هكا، و غادي sûrement غادي تعوضوا. وكنقولها وكنعاودها. وكنت واحد الولد كنت كنقري داك العام في المدرسه، وكان مسكين جات واحد l'opération ما غيدوزش الجهوي، وهو كيقرا قراي زعما تبارك الله. وانا نقولها ليه، قلت له في خبرك واحد الحاجه، وكبارك الله كيدوي معايا وهذا، قال لي العام الجاي مادام غادي نعاود وهذا. قلت له في خبرك واحد الحاجه، قال لي شناهي؟ قلت له في خبرك بلي انت غتكون انسان ناجح في الحياه. هو يقول لي كيفاش مدام؟ قلت له حيت هادشي اللي طرا عليك، يعني انت ماشي normal، ماشي بحال الاخرين، الاخرين عادي غيدوزوا الجهوية ماشي يدوزوا الباك، تاني انت طرا لك هذا الابتلاء هذا وقبلتيه و acceptيتيه، يعني ربي غادي يرزق ارزاق مضاعفه ويفرح. وحق الله باقي صغير، تكون عنده شي 15 ولا 16 عام. اي كنقولها لكم كاملين، اي واحد كيدوز من شي فترة صعيبة في حياته ولا داز منها، يقدر العوض يتعطل mais غادي تعوضوا، كنقولها لكم من هنايا. فصافي ديك الساعات كي قلت لكم، donc ال quatrième année ديالي ما مشيتش l'échange، وجلست وبديت كنحاول نرمم وغاده وفهمتوا داكشي باش انا دابا l'énergie ديالي دايرة ليها بحال هكا، حيت انا دزت منها تخبطت. donc دابا اي حاجة بتخسر ليا ال moral كنبعدها، كندير لها بحال كنهرب. donc من تما بدينا بشوية بشويه، رجعت حفصة بشوية بشوية et cetera، mais ديما ديما كاينين les cours، ديما كاينه القرايه، ما عمرنا ما كن lâchيو الاحلام ديالنا. الحمد لله شدينا الدبلوم. لا غادي طرنا اكبر تخربيقه في العالم. عرفتي الناس اللي كيشدوا الدبلوم، اقسم لكم بالله الا حسن عوانكم، ما ساهلاش، خصوصا واحد الضغط اجتماعي كنعيشوه في الباك وفي فاش كتشد الماستر. ايوا فلان اش دار، ايوا اش درتي، ايوا خدمتي، ايوا كلشي كيولي كيفهم كلشي بينصحك. المهم فاش ديت ديبلوم كنت سافرت، كنت درت واحد السفيره ما خبطت شي واحد، اقسم لكم بالله كنت سافرت واحد السفر زوين. après جيت سافرت مع الدار والوالدين وهذا، صافي ما بديت انا بعدا كنشوف اشنو بغيت ندير حتى يعني شدينا الدبلوم شهر 6 كذا، انا ما عرفت شنو بغيت ندير حتى لشهر 9، يعني ماشي ما بديتش direct. وكنصح الصراحه، المهم على حساب صراحة ça dépend، mais كيبان ليا انه فاش تشد الماستر ولا الدبلوم ما تخدمش direct، الخدمة غادي تجي، خذ واحد الوقت ديالك ديك شهر ولا شهرين، اصلا الصيف كيكونوا les offres d'emploi قلال، donc خذ هذاك الوقيت اللي كنسايا، سافر فيه، خوي راسك راسك خويه، هي سافر سيري، ما تسافرش هي ناس، لانه الخدمة غادي تجي وتما راه غادي تجي، فحاولوا تاخذوا هذاك الوقت ليكم. المهم انا فاش كتكون كتعرف دير بزاف د الحوايج ولا كتكون كدير بزاف د الحوايج كتخربق. اما انا قرايتي ماستر في ال finance، زيد اشنو بغيت ندير بها؟ نمشي نخدم؟ بحال عقلي ما كيقبلش علاش ليا. وفي خباركم حتى les stages اللي دوزت ما كانوش زوينين، وشي نهارات غندير لكم شي فيديو على هاد. دابا كندوي معكم كيطيحوا لي الفيديوهات الوظيفة والمقاوله. حتى les stages اللي دوزت اقسم لكم بالله الا la majorité ديالهم مكفسين. اما واحد ال PFE دوزت، ناري دوزت فيه واحد الحرب عالميه. المهم كنت كندفع، bien sûr كندفع الخدامي، طاق طاق طاق، والو، كاين اللي كاين les refus. قلت غنمشي لفرنسا، دفعت ليها، دفعت لفرنسا، ت refusé. عرفتي داك العام عدد ديال les refus في العالم نكون درتو انايا ما يمكنش. شحال ديال اللي درت، اللي دفعت ليها كنطرد فيها، اللي دفعت فيها كنطرد فيها، ما فهمت والو. سيدي ربي عوضني عافاك. عرفتي راه ما يمكنش، راه اللي توكلت عليها فوق مع دابا انا واحد الانسانة مورا ما طرا ليا داك الابتلاء وهذا وليت كنامن بقضاء الله، فما كنبقاش كنتعاكس مع الحياه. كان مثلا عندي plan A، plan B، plan C، درت plan A ما تيس كنمشي ل plan B، صافي. ماشي كنبقى كنو هذا ونبكي، لا لا، صافي، plan B، plan B، ما plan C، هكا كنمشي، فهمتي، easy going، كنمشي هكا هكا غادي الامور. après قلت علاش لا ما نكملش في هادشي l'enseignement اللي اصلا كنعرف ندير، ومشيت دفعت للدكتوره، دفعت للدكتوره. شحال من concours ديال الدكتوراه دوزت؟ انا ما دوزتش واحد، غنكون دوزت شي ثلاثة واقيلا ولا اكثر ولا اربعه. دوزت اكثر من واحد، ولكن ما كنتش م focusée 100% لانه ما كنتش عارفه شنو بغيت. هذا هو المشكل، فاش كتكون ما عارفش راسك شنو باغي كتخربق وكتعطل. ولكن ماشي مشكل، ضروري من ديك التلفه، حتى هي partie من ال processus. Donc تخربقت مزيان في هذيك، ما عرفتش شنو ندير. و par hasard اكتشفت بلي ممكن نكون professeur vacataire في les lycées، وانا اصلا كنقري وداكشي. انا ال programme كندخل عندهم الحصة بلا دفتر، كندخل غير انا كنتي معايا ال PC لا بيت les séries ولا شي حاجه، ما الدرس عندي هنايا. Donc قلت مزيانه professeur vacataire، نشوف شي جوج المدارس ولا هذا ونتوكل على الله، ومن هاني ندفع للدكتوراه. صافي عجبني الحال، واو، وديال راسك، واخا هكاك ديال راسك، لانه ما انا j'ai décidé ما نسني مع حتى شي مدرسه. وتما دخلت بديت كنقري، و بديت كنقري كي قلت لكم professeur vacataire، و دفعت للدكتوراه. Mais وفاش دفعت للدكتوراه تما فين تعرفت على راجلي. ديك الوقيته فين تعرفنا، سبحان الله العظيم، هو فاش كان جا كانت عندنا الخطبة داكشي، تما تعرفت بلي ترفوزيت، حيت وحده دوزتها في كازا، كنت كنقول غننجح، كنت كنقول غننجح، mais ما نجحتش. وفاش ما نجحتش، ودابا شوفوا شحال من plan قلت لكم ما تيسرش ليا. راه انا الصين حتى كنت بين نمشي ليها، ما خليتش مشيت. كنت بين ندفع الخدامي في دبي، ماشي كنت بين ندفع، دفعت ليهم. كنت كندفع الخدامي في دبي، كنت كندفع لفرنسا، دفعت في المغرب، حتى حاجه ما بغات تيسر ليا، اقسم لكم بالله ما كنتش عارفه علاش. وكنت عاد عرفت باللي فاش ديك الساعات باللي السيد اللي تزوجت به ما كاينش في المغرب وما كاينش في فرنسا، وهذا كاين في استراليا. Ce qui fait ربي ما كانش بغى يسهل ليا في هذاك الشيء، لانه جايب لك واحد الرزق اخر، لان انا بالنسبة لي الزواج تا هو رزق صراحة وقسمه ونصيب اللي كاين في واحد البلاصة اخرى. Donc هي وكنت انا في راسكم حتى السوايع راه ما كيسهلش ليا فيهم الله في les centres. راه شحال من centre كنت بين نبدا معاه وتكونوا كتشوفوني كندير les annonces وما كنكملش، ما داكشي بقدره ربانيه، اقسم لكم بالله. ديما انا حفصة في الاونلاين صافي، وما كنتش عارفه علاش. قولي راه حيتاش عارفني ربي بلي ما غنكملش في المغرب، اصلا الرزق ديالك في واحد القنت اخر وانا استراليا. شتي دابا تقولي لي حفصة غتمشي لكندا، تقولي لي امريكا، تقولي لي كاع داكشي، نقول لك ممكن، حيت ما خلي انا كاع الدول كنعرفهم، كاع الدول كنعرف le système القرايه. كنقلب بريطانيا، قلبت على القراية فيها، les bourses فيها، كوريا، الصين، ما خليت حتى قنت. ولكن استراليا ما كانش على البال، باش نكون معكم واضحه، وسبحان الله العظيم استراليا ما كانش على البال. باش نعاود نقاد هاد الفوله، استراليا قلت لكم ما كانش على البال بلي شي نهار غنمشي لها. حدي شفت واحد الفيديو ديال واحد النهار ديال في يوتيوب ديال لك ابنو بطوطة ولا ما عرفتش كيقولوا ليه، ابنو حيطوطه، ما عقلتش عليه. المهم انا كنسى السميات، ماشي شي حاجه. شفت الفيديو ديالها وقلت nice، واو، زوينة هاد الدوله. صافي زعما ما عنديش عليها شي idée. وتقول لي حفصة دابا عامين قبل، انا كندوي لكم دابا هادشي عامين قبل فاش كنت عايشه هاد المغامره، تقول لي حفصة راه غادي تمشي لاستراليا من دابا عامين، نقول لك اش كتقول؟ Donc ديك الساعات سبحان الله العظيم قلت لكم فاش تعرفت على راجلي كانت سبحان الله العظيم ما عندي والو، لا خدمة مرسمه فيها، لا دكتورة مقبولة فيها، لا دي فرنسا مقبولة فيها، لا حتى شي حاجه، وكندير السوايع اونلاين، اذا نقدر نمشي. اما كون كنت مقبولة بالدكتوراه ما كنتش صراحة غادي نوافق، حيت ما يمكنش تخلي الدكتوراه ديالك. Donc كنت بحال هكا. سبحان الله عاد عرفت باللي ديك ماشي 7 شهور اكثر وانا عايشه في la merde وحتى حاجة ما كنتقبل فيها. علاش؟ لانه ربي مخبي لك واحد الرزق في واحد البلاصة اخرى. ناري طولت هاد الفيديو، وقيلا نقسمو على جوج، 18 دقيقه. المهم اش بان لكم نقسمو على جوج؟ الفيديو الجاي نعاود لكم، الفيديو الجاي غنعاود لكم فيه، انا نصورو دابا mais نتوما غنحطو لكم فيديو جاي. Donc الفيديو الجاي غنعاود لكم فيه على البنات مساكن اللي دافعين وراقهم في الزواج وكيتسناو في المغرب، شنو النصائح اللي نقدر نعطيكم، باللي انا اشنو هي الوراق باش جيت لهنايا، حيت انا ما جيتش دافعه الفيزا الاقامه، ولكن باقي ما تقبلاتش، جيت غير بفيزا زيارة وما كانتش في خباري. كيفاش درت ليها et cetera، ونعاود لكم ديك المدة اللي كانت دوزتها ما سهلاش وكانت صعيبة عليا، لانه ما انت داير رجل هنايا، ما انت داير رجل هنايا، tu peux pas avancer. وانا واحد الانسان ما كنقدرش، انا خصني avancer. كيبانوا لك الفرص، كيبان لك هذا، خصك تلاح. وكيفاش عديت هذيك المرحلة الحمد لله وبنجاح، نقدروا نقولوا بنجاح. Donc فيديو جاي، وما تنساوش تخليو لي des commentaires زوينين، ما تنساوش لا محافظة انستغرام ديالي الا بغيتو تدخلوا عندي.